السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في قناة هواة وافكار. الوصفة ديال اليوم تكون عبارة على بسبوسة كتجي هائلة وهشيشة في المذاق، سهلة وسريعة في التحضير، مكونات بسيطة متواجدة في كل منزل. اذا فيما يخص المكونات او المقادير ديال هذه الوصفة، غادي نحتاجو بيضتين، جوج ديال البيضات، بيضتين كاملتين يكونوا بحرارة المطبخ. غنحتاجو واحد الساشي ديال الفاني وجوج ديال لي ساشي ديال بيكين باودر. غنحتاجو واحد الكاس ديال الكوك، من الاحسن يكون نوع ممتاز، كاس ديال سكر سنيده، كاس ديال الزيت نباتيه، جوج الكؤوس او كاس ونصف ديال السميده رقيقه، المهم على حسب نوع السميده نقدروا نحتاجو جوج حتى الكاس ونصف، وعلبه ديال الياغورت صغير. اذا غادي نبداو، كنوضعوا داك البيض ديالنا في الاناء اللي غادي ننزلوا فيه المكونات، ثم غادي نضيفوا عليه كاس ديال سكر سنيده، والحلاوه كل واحد والرغبه ديالو، تقدروا تزيدوا غير كاس غير مملوء. ثم غادي نزيدوا داك الساشي ديال الفاني، وغادي نبداو كنحركوا المكونات ديالنا حتى كيتمزجوا مزيان وكتذوب لنا داك السنيده مع البيض. اذا كنبقاو كنحركوا حتى كيتمزجوا العناصر مزيان. من الاحسن البيض يكون بحراره المطبخ، كنجبدوه قبل من الثلاجه، ما خصوش يكون بارد. اذا غادي نضيفوا داك الكاس ديال الزيت، وغادي نستمروا في التحريك. كنمزجوا مزيان حتى كتنسجم لنا العناصر كامله، وغادي نضيفوا عليهم من بعد الياغورت ديالنا. ثم كنخلطوا كل شيء، واخيرا عاد غادي نضيفوا العناصر اللي بقات لي صلبه، يعني الكوك والسميده. كاس ديال الكوك كنخلطوا، وبالنسبه للسميده قلت لكم على حساب، نقدروا نحتاجوا جوج الكؤوس او كاس ونصف. المهم ما خصهاش تكون قاصحه، تكون شويه، ما تجيناش عجينه قاصحه. كنضيفوا الكاس الاول والكاس الثاني كنبقاو كنضيفوا بالتدريج. كنبقاو كنخلطوا مزيان. اذا حنا كنزيدوا السميده، غادي نزيدوا في الاخير داك جوج ديال الساشيات ديال بيكين باودر. في المرحله الاخيره اللي كنكونوا كنزيدوا داك شويه ديال السميده. اذا كما كتلاحظوا انا تقريبا بقى لي واحد شويه، ما درت جوج الكؤوس كامله، على حسب النوعيه ديال السميده ديالكم. كنحركوا مزيان العناصر مع بعضها. اذا كناخذوا واحد المول اللي غادي ندخلوه للفرن، نختاروا الشكل اللي بغينا، غادي ندهنوه بشويه الزبده او الزيت، ونرشوه بشويه ديال السميده باش ما تلصقناش،
وكنبداو كنفرغوا فيه داك الخليط ديالنا. كما كتلاحظوا ما خصوش يجي قاصح بزاف وما يجيش عاوتاني جاري. كنفرغوه ثم غادي ندخلوه للفرن على درجة حرارة 180. غادي نشعلوه من الاسفل، وملي نحسو بها طابت غادي نشعلوه من الفوق باش تحمر. وما تفتحوش عليها الفران، يعني بحال الكيكه حاولوا ما تفتحوش عليها حتى تشموا الريحه ديالها وتحسوا بها طابت. كنشعلوا عليها من الفوق وكنخليوها تحمر. اذا كنفرغوها في هذا الاناء ديالنا وكنحاولوا نقادوها، كنسرحوها مزيان كما كتلاحظوا، وندخلوها للفرن ونتلاقاو من بعد نشوفوا كيفيه التزيين ديالها. نحتاجو واحد السيرو. اذا فيما يخص السيرو اللي غادي نسقيو به البسبوسه ديالنا، غادي نحتاجو واحد الكاس ديال العصير ديال البرتقال، غنحتاجو واحد الساشي ديال الفاني نسمو به السيرو، واحد نصف كاس تقريبا قطرات ديال الماء، وسنيده على حساب الذوق، ملعقتين او كل واحد وشنو كيفضل، وكاسرونه فين غادي نطيبو هاد السيرو ديالنا. اذا كنبداو اولا العصير ديال البرتقال، كنضيفوا عليه شويه ديال الماء تقريبا نصف كاس باش كيجرى، ثم داك الفاني ديالنا بغيتو تنسمو القشور ديال البرتقال او الحامض اللي بغيتو، وسنيده على حساب الذوق. ثم كنوضعوه على عافيه مهيله وكنبداو كنحركو حتى كتنسجم لنا داك العناصر وكتذوب سنيده مع العصير البرتقال والماء. في هذا الاثناء كتكون البسبوسه راه كطيب، يعني كنوجدوه ملي كندخلوا البسبوسه للفرن باش غير كنخرجوها اون فوا كنخرجوها كتكون سخونه، السيرو كذلك سخون، كنخويوه فوق منه. كما كتشوفوا كنحركوه حتى كنحسوا بداك سنيده دابت، والعافيه خاصها تكون عافيه مهيله باش ما يتحرقش السيرو ديالنا. حتى هي البسبوسه ديالنا بعد ما خرجناها من الفرن غناخذوا واحد الموس وكنبقاو نديروا فيها ثقب هكا بهذا الشكل باش غادي يدخل لنا فيها السيرو لداخل. كنبداو كنفرغوه في جميع يعني في الاطراف وفي الوسط، هو سخون، والبسبوسه كذلك عاد جبدناها من الفرن. لو بغيتو تقلبوا البسبوسه في شي طبق ديال التقديم وعاد تسقيوها مزيان الاحسن، يعني نديروها في واحد الطبق اللي غادي نقدموا فيه وعاد نسقيوها، حيت ملي كنسقيوها كتولي هشيشه، يعني ما يمكنش دابا عاد غادي نقلبوها. كما كتلاحظوا سقيناها كامله. والتزيين كل واحد حر. انا خديت هنايا شويه ديال الكوك، غادي نزينها الكوك على حساب النسمه اللي عندنا في البسبوسه. بغيتو تزينوها بكاوكاو مهرمش او اللوز، كل واحد شنو عنده متواجد في المنزل، وكل واحد والذوق اللي كيفضل. اذا كنزينوها بهذه الطريقه كامله بالكوك وكنخليوها تبرد وكنقطعوها وبالصحه والراحه. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، وكنتمنىكم تجربوها وتردوا عليا الاخبار. الى اللقاء في وصفه قادمه ان شاء الله.